من ديما كنبغي نجرب les beignets في الفران لانه ما كنقدرش ناكلهم مقليين. شفت بزاف ديال الوصفات وغادي ن partager معكم هاد الطريقة اللي جات رائعه، وكيف ما كتشوفوا جاو رطبين رطبين بزاف. اول حاجة كناخذ الدقيق الابيض، سنيده، كندير معلقه كبيرة ديال الخميره فوريه، شوية ديال الملحة، sachet ديال ال vanille، عندي بيضة، كاس ما عمرش ما بين حليب وما دافي، يعني واحد تقريبا 250 غرام ما بيناتهم بجوج. جميع المكونات كيف ديما غتلقاوها مكتوبة لتحت بالتفصيل. زدت عليهم جوج المعالق كبار ديال الزبدة، كدلكو وغادي نخلي العجينة ترتاح. كما كتشوفوا العجينة كتجي vraiment رطبه رطبه بزاف. دهنتها غير بشوية ديال الزيت نباتيه، غادي نخليها تخمر. من بعد ما خمرات ليا كنحاول هكا نحيد منها الهواء وغادي نقطعها كويرات. تقريبا كل كره كديروا فيها ما بين 50 حتى ل 60، وكتبقى على الرغبة ديالكم، يعني ما كيجيوش كبار بزاف وما صغارش. كنحاولوا هكايا نشكلوهم كويرات بهذه الطريقة هذه حتى كنساليو الكمية كاملة. كناخذ لاطا اللي غتدخل الفران وكنقرصهم شي شوية لانهم كيزيدوا يخمروا. كنغطي عليهم غير واحد 15 ديال الدقائق، كندهنهم بزيت نباتيه وكندخلهم الفران على درجه حرارة 160 من الفوق ومن التحت، déjà كيكون سخون. كما شفتوا راه كيبداو يتحمروا وكيتنفخوا على خاطرهم وكيطيبوا حتى من الداخل. من بعد كندهنهم بشوية ديال السنيده، يعني كندير عليهم السنيده وكنعمرهم للداخل باي نوع ديال الشوكولاط ديال الدهن كتفضلوا. انا درت هذاك ديال مرحبا اللي كيتباع في بيم فحال نوتيلا، وحدين اخرين درت لهم هكا غير شوية ديال الشوكولاط.